معايا واحد القط. لو كان نجيك الامور تاعك. نوريك هنايا. تلبد كيف ذيب هكذا، تلبد لي هنا. كنت صباح. كنت نقرا. كنت تقرا ولا كنت تلعب في البالو؟ كنت نقرا. كنت تقرا. وش ذاك الوقت لقيت تفضل تلاوح لي بالحجر انت؟ ما روحتوش، الكذب. يا بي ودوك جاني قال لي عقبات ابنك. راح تدي الدنيا حيها كل يوم ولا واش؟ اسمع. خد بالك ها، هز الباب. وحمل الماء وجيب لنا الحشيش اللي المعزات. ربي هذيك الحبيله على مازال خانق روحك بها. هنا هذه وين؟ ايه هذه راني دايرها exprès l'américaine spéciale هذه يقولوا لها cravate ماهيش حبيله. خاطر من اللي درتها ما عدلتي لا بالدار ولا بالولاد. الله غالب راني مشغول. مشغول ايه. عندي الاجتماعات وعندي فكر وعندي délégation officielle وعندي القاشي يجيوني وعندي لجناس وعندي انا مشغول، انا ما نقدرش. الطفل راه بخير ولا هما لا حتى عمار مازال مريض. قلت له شوي شيح ولا غير خليتي هكذاك بوندوناج هكذاك طيش بالك. خاف يا رب العالمين ما نبداوش والله العظيم. دائما حي على عمار درك حنا. احسن جبت يقوم بيهم اسيدي. قلنا له لا لا لا, لا بيكور ديك ما حكمتش فيه، قال لك لا شوف ما درتو له. خليناه قلت لنا لا نديوه نقطعوا له، واش تقطعي له؟ راه عنده الحمى. قالت العين به العين ديناه سبعنا له عند اليامنا نحت له بالمنجل خواتو. قال لك ما به لا عين لا والو. ديناها عند فاطمة بتقرين قالت لك يا ودي عنده اعمال، واحد طفل صغير عنده الاعمال. الكلام هذا الكهن هذا وهذا الاسحار وهذا الشرك بالله وهذا. راني مير يسمعوك الناس هكذا يقولوا شنو هذا الحالة.